وشكلنا مجموعة من الشباب لكي تحمل الحقول المزارعين والفلاحين الأخوة المتضررين، ولكي تحافظ على هالثروة، هالقمح والشعير. بيعدنا التدخل المبكر، بيعدنا الإطفائيات فورا نبلغ عنها أي شيء مشتبه، في عندنا النواظير ننظر، ومو بس نحن، في كل المناطق هذا الخط الشمالي كلياته عم يحرسوا أراضي.